تصحيح. قول بعض المغرر بهم: إن عناصر داعش والقاعدة فيهم من الحرص على العبادة ما يجعلنا نثق بدينهم وصدقهم وزهدهم في الدنيا. ويرد عليهم بأن هذا لا يكفي وحده، بل لا بد من سلامة المنهج. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الخوارج: يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم، وصيامه مع صيامهم، وقراءته مع قراءتهم، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية. زعم إرهابي داعش والقاعدة أنهم لا يكفرون مرتكب الكبيرة فليسوا خوارج. فيقال: أولا، من كفر المسلمين بغير حق واستحل دماءهم فهو خارجي، وإن لم يكفر بالكبيرة. والتكفير بالكبيرة كان مجرد وصف زائد لازم الخوارج الأوائل، ومن انطبقت عليه الأوصاف التي من أجلها وصف الخوارج بهذا الوصف أخذ حكمهم، وهو الخروج على ولاة الأمر مرورا بالتكفير وانتهاء باستباحة الدماء والأموال والأعراض. ثانيا، تكفير أولئك الإرهابيين لعموم المسلمين لأنهم ليسوا على منهجهم الضال أعظم من مجرد تكفير مرتكب الكبيرة. فهذا الفكر الذي كفر عموم المسلمين قد شمل بحكمه التكفيري مرتكب الكبيرة وغيره من نظريات خوارج داعش والقاعدة. لا يفتي قاعد لمجاهد، وهي قاعدة بدعية لا أصل لها، ولم يكن الأئمة الأربعة من أهل الغزو، وكلامهم حجة في هذا وغيره. يقول المتطرفون: كثرة أعدائنا دليل صحة منهجنا، وهي مقولة لا أصل لها في الشرع، فليست كثرة المخالفين مقياس الصواب، بل موافقة الحق. يقول بعض المغرر بهم: إن عناصر داعش والقاعدة لا يرتجلون المنهج الذي هم عليه، بل هم أهل حجة وبرهان، وأنهم أصدق من غيرهم لهجة وأبعد عن المطامع والتهم، ولا تحركهم السياسات ولا المداهنات ولا مصانعة الحكام ومصالحهم. ويجاب عليهم بالآتي: أولا، ليس هناك دليل استدلوا به إلا تم إسقاطه بالحجج الشرعية والعقلية، حيث تم تتبع شبهاتهم ومزاعمهم وأوهامهم ومغالطاتهم وبيان بطلانها. ويعرف كل من اطلع على سيرة من تصدى من أهل العلم لإطروحات أولئك الضلال أنهم أوسع علما وأبعد نظرا وحكمة وأنقى سجلا من لفيف داعش والقاعدة، وأنه لا صالح لأولئك الأخيار سوى بيان الحق ونصح الجميع والاحتساب على مزالق الإرهاب. ثانيا، أهل العلم والإيمان برسوخ علمهم وحسن فهمهم وحكمتهم يوازنون بين المصالح والمفاسد، ويقرؤون سياق عصرهم القراءة الصحيحة، مقدرين ما فيه صالح الجميع، والبعد عن المجازفات بفتنها وشرورها ومآلاتها التي حذر الإسلام منها. وهم بفقههم الصحيح قربوا الدين الحق للخلق، فكانوا على هدي نبيهم صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تعالى فيه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وليس أمام الضلال العلمي والفكري بعد نسف نظرياته بأدلة الشريعة وقواعدها وصحيح تأويلها إلا باطل التهم. وقد قال الله تعالى: ومن يرد الله فتنته فلن تملك له شيئا.